घर के ना सामने बाथरूम का निशान नहीं बाबा जी इधर देखो। हाँ हाँ
10 و14 دقيقة صباحا. حرصا على سلامتكم يرجى البقاء جالسين في مقاعدكم مع ربط حزام الأمان حتى تتوقف الطائرة نهائيا وتطفئ إشارة ضبط الأحزمة. يرجى توخي الحذر عند فتح الخزائن العلوية مع التأكد من أخذ جميع أمتعتكم الشخصية عند نزولكم من الطائرة. الرجاء الانتباه بأن يمنع التدخين إلا في الأماكن المخصصة لذلك في المطار. ندعو السادة مسافري الدرجة الأولى ودرجة رجال الأعمال لاستخدام مرفق التحويل المميز في صالة تحويل الرحلات. لقد كان من دواعي سرورنا أن نرافقكم اليوم فيه. سيداتي وسادتي، لتسهيل إجراءات الخروج من الطائرة يرجى الانتظار إلى حين مغادرة ركب الصف الذي أمامكم. شكرا لكم. Ladies and gentlemen, welcome to Doha. The state of Qatar, your gateway to the world. Local time here is 10:14 in the morning. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft is completely stopped and seatbelt sign is switched off. Please take care when opening overhead storage compartments and ensure you have all your personal belongings and travel documents with you as you disembark the aircraft.